السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الانصاري. هنجاوب على سؤال الحلقة اللي فاتت، وكان السؤال بيقول ماذا فعل ابراهيم عليه السلام عندما هم قومه باحراقه وقاموا بجمع الحطب؟ صبر واحتسب وكان يقول حسبنا الله ونعم الوكيل. السؤال حلقة النهاردة: ماذا فعل إبراهيم عليه السلام بعد رؤيته ذبح ابنه إسماعيل في المنام؟ إن شاء الله مع بعض نعرف الإجابات ونزود معلومة في ديننا. نبدأ النهاردة الفيديو بتاعنا وبداية مفرش النهاردة، ونقول مع بعض بسم الله. هنبدأ مع بعض. خيط متوسط السمك، يعني قريب للرفيع شوية، إبرة رقم 2.5 مناسبة ليه. وببدأ السلاسل بتاعتي 1 2 3 4 5 6 7 8. برفع الخيط، بدخل في أول غرزة بجيبها كده، بطلعها بمنزلقة، والخيط عشان يجي كده ويدخل جوه الغرزة بتاعتي. بطلع 1 2 3، باخد الخيط وبدخل جوه الدايرة وبعمل مواعيد بلفة، عبارة عن 18 عمود بلفة بالشكل ده. تمام، هكمل انا ال18. خلصنا ال18 غرزة، وجيت هنا في الغرزة التالتة هنا عملت منزلقة. تمام، الصف التاني هنعتبر السلاسل اول سطر، والسطر التاني العواميد ده تالت سطر. بطلع 1 2 3 4، باخد الخيط وبدخل في اول عمود وبعمل عمود بلفة، يبقى ايه؟ عمود بلفة سلسلة عمود. يبقى الدور ده في كل عمود عمود، وبين العمود والعمود سلسلة. تمام، بالشكل ده، سلسلة عمود، ونخلص الدور بالشكل ده، سلسلة عمود. ده التزايد بتاعي. تمام، كده انا عملت الدايرة بتاعتي، وهقفل في 1 2 السلسلة التالتة بالشكل ده. كده انا عملت الدور بتاعي اللي هو عبارة عن سلسلة عمود. جينا الدور كده، سلسل 1 2 التالت، الدور الرابع 1 2 3 4. تمام، باخد الخيط وباجي هنا في العمود اللي قصادي اول واحد، بدخل فيه واعمل عمود 2 عمود. تمام، وبعدين باخد سلسلة وباخد العمود اللي وراه، بدخل اعمل عمود 2 عمود، سلسلة، العمود اللي وراه، عمود 2 عمود، سلسلة، وهكذا. كل عمود فيه 2، بنضاعف العواميد بقت 2. تمام، وبين كل مجموعة ومجموعة سلسلة. نكمل للآخر ونشوف الشكل عامل ازاي، ونبدأ الخطوة الجديدة مع بعض. اهي كده انا خلصت السطر بتاعي. تمام، بعد كده هاجي في اخر السطر، في هنا عمود ما اتعملش، بدخل في نفس الغرزة الاخرانية وبعمل العمود التاني، وبطلع بسيب غرزة وبدخل في الرقم 3 هنا واعمل منزلق. يبقى انا كده عملت العمودين بتوع بداية السطر. كنت عاملة السلاسل، وبعد كده عملت في الاخر لما خلصت العمود بتاعي. بطلع 1 2 3 وبزود 2 تاني، وباجي على اول عمود في الاتنين دول بعمل عمود فيه، وادخل تاني اعمل عمود تاني. تمام، بعدين العمود اللي وراه بعمل عمود 1، بعدين 2 سلسلة، باجي فوق العمود الاولاني بعمل 2 عمود 2، والعمود التاني بعمل عمود 1، بعدين 2 سلسلة، العمود الاولاني بعمل 2 عمود، والعمود التاني بعمل عمود 1.
وبمشي بالترتيب ده 2 سلسلة لغاية لما اخلص كل مجموعات العواميد. اول عمود في حرف الفي بعمل اللي هو عمودين، قصدي بعمل عمودين في نفس العمود الاولاني، وبعدين العمود التاني بطلع فيه اعمل عمود. تمام، بكمل انا بالترتيب ده لغاية الاخر، مفيش اختلاف. وصلنا هنا للاخر، وطبعا زي ما احنا عملنا في كل الوحدات، بنيجي هنا في عمود هنا، فبنعمل في العمود الاولاني 2 بعد ما عملنا ال2 سلسلة، والسلاسل دي هي العمود اللي في الغرزة التانية 1 2 3، وهعمل منزلقة. باجي هنا بقى في الجزء دوت وبطلع في الغرزة التانية هنا وبعمل منزلقة كده في سلسلتين. تمام، وبطلع 1 2 3 4، باخد الخيط على 2 وبدخل في السلاسل دي السلسلتين وبعمل عمود بلفتين. تمام، بعمل تاني عمود تاني بلفتين كده 3 كده 4 كده 5 عمود بلفتين. تمام، ادي بداية السطر بتاعنا. وبعدين ببدأ اعمل سلسلة وباجي اخد الخيط على 2 وبدخل هنا وبعمل 5 عمود بلفتين. تمام، 2 3 4 5، وبعدين سلسلة وباجي برضو باخد وادخل على الوحدة التانية بعمل 5 عمود بلفتين في نفس المكان. تمام، بكمل انا الوحدات بتاعتي بالشكل ده 5 عمود بلفتين لغاية لما اخلص السطر كله بنفس الطريقة. ادي السطر ده، بكمل ال5 للاخر وهرجع تاني معاكم. كده انا خلصت السطر بتاعي، وهبدأ اعمل عملت سلسلة وهعمل منزلقة، وهنطلع السطر الجديد في الغرزة الرابعة بالشكل ده. بس السطر الجديد هنبدأه بغرز عمود بلفة، مش عمود بلفتين، هنعمل عمود بلفة واحد. تمام، هنبدأ مع بعض ب3 سلاسل. تمام، 1 2 3، باخد الخيط وبدخل على كل عمود بعمل عمود بلفة. تمام، 2 كده 3 بالسلسلة 4 5. تمام، وبعدين بعمل 2 سلسلة بدخل على ال5 التانيين، فوق كل عمود بعمل عمود بلفة بالشكل ده، فوق كل عمود عمود. هي دي الغرزة بتاعتنا، بس عمود بلفة مش عمود بلفتين، تحت عمود بلفتين وفوق هنا عمود بلفة. تمام، وبعدين 2 سلسلة مش سلسلة واحدة، وببدأ برضو اعمل ال5 عمود التانيين. بمشي بالطريقة دي وبعدد السلاسل والعواميد دي لغاية اخر السطر، وهنرجع مع بعض نشوف السطر بتاعنا عامل ايه في الاخر. تمام، ادي السطر بتاعنا. هكمل انا كده، انا خلصت السطر بتاعي وبطلع السطر الجديد برضو بنفس الطريقة. بطلع 5 عواميد، بطلع أول 2 3 سلاسل، بدخل على العمود الاولاني بعمل عمود بلفة، والعمود التاني، العمود التالت، العمود الرابع طبعا، وفي السلاسل يبقى الخامس 1 2 3 4 5. وبعدين بعمل هنا 3 سلسلة، يعني بعمل في الجزء الاولاني من السطر الاولاني يعني اللي تحت هنا سلسلتين، والسطر ده 3 سلاسل، وبعدين بعمل ال5 عمود بلفة. طبعا انتوا حاسين هيبقى فيه زيادة زي ما انتوا شايفين، في زيادة في المفرش، بس لما بعمل
السطور اللي جاية بيبقى الزيادة دي بتروح، لان انا بقى ايه مش بزود، هي بس بزود سلسلة 1 2 3، فبتلم معايا الغرزة، بتلم معايا، والمفرش اللي فيه الزيادة، الجزء اللي فيه الزيادة اللي فيه بيلم معاكي لما تمشي، ما توسعيش قوي يعني، فبيلم تاني. تمام. 3 4 5. تمام. بمشي بالشكل ده لغاية الآخر، وطبعا زي ما انتم شايفين في زيادة هتحصل، بس الأجزاء الجاية لما بمشي بس بزود بس سلسلة بتلم معاكي الزيادة دي. تمام. ودي ضرورية طبعا علشان الرسمة بتاعتنا. كده أنا خلصت السطر بتاعي وهبدأ السطر الجديد. تمام. هعمل منزلقة في السلسلة التالتة، وهبدأ السطر الجديد ب1 2 3، وبرضو بشتغل على العواميد، وهعمل 5 عمود بلف. تمام. وبعدين هبدأ بالسلاسل، بدل 3 هعمل 4، 1 2 3 4، ببدأ أعمل السلاسل العواميد بتاعتي ال5. يعني السطر ده هشتغله هو بس هكمل السلاسل هي اللي هزود سلسلة 1 2 3 4، وهنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 4، 4 5. هكمل انا بالخطوة ديت لغاية لما اخلص السطر بتاعي، وهنرجع تاني مع بعض. انا كده خلصت السطر بتاعي وهبدأ اعمل السطر الجديد. تمام. هدخل بالشكل ده واعمل منزلقة، وباجي هنا بطلع 1 2 3 عواميد، وباخد الخيط على 2، وبدخل في اول عمود وبشتغل عمود بلفتين بس ما يكملش بالشكل ده، واحمله على الابرة، وتاني عمود بلفتين ما يكملش برضو على الابرة، تالت عمود وما كملوش على الابرة، رابع عمود، وطبعا هما 5 بالسلاسل الاولانية بطلع منهم بالشكل ده، وبطلع بالسلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. باخد الخيط وباجي هنا على العمود الاولاني، باخد الخيط على 2، وبدخل وبعمل عمود، مش بقفله بالشكل ده. العمود التاني والعمود التالت، العمود الرابع، العمود الخامس، بقفلهم مع بعض بالشكل ده، وبقفل واطلع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام. وباجي برضو بعمل الغرزة دي في كل المرات، وزي ما قلت لكم الزيادة دي هتروح واحدة واحدة معايا، وانا بطلع بلم الغرز بتاعتي، ما تقلقوش هتضيع كل الزيادات. تمام. اكمل انا السطر وهرجع لكم تاني. كده انا خلصت السطر بتاعي وهبدأ اقفل السطر. تمام. بمنزلقة في الغرزة، شايفين دي اهي العمود الاولاني، السلسلة الاولانية كده هدخل فيها بمنزلقة بحيث ان انيمها كده معاهم بتبقى قطعة واحدة، وبعدين هدخل في المنزلقة اللي مجمعة العواميد كلها مع بعض، وهعمل منزلقة برضو، وهاجي في السلاسل هنا. انا دي اعتبرها غرزة في لحظة واحدة بس، مش هاجي هنا، هاجي فوقيها من فوق هنا
وهعمل منزلقة بالشكل ده. تمام، واحد، هدخل في التانية، في التالتة، في الرابعة، في الخامسة. تمام، في خامس غرزة بعمل 3 سلاسل. عملت 3 بالشكل ده وبطلع 3 تاني، 1 2 3، وباخد الخيط وبسيب عمود وادخل في سوري غرزة سلسلة وبدخل في التانية وبعمل عمود بلفة، 2 عمود، 3 عمود بلفة. تمام، وبعدين 1 2 3 4 5. تمام، وبسيب هنا بدخل هنا، بسيب 1 2 3 وبدخل هنا وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، وبعدين 3 سلسلة وبسيب غرزة وبدخل هنا بعمل 3 عمود بلفة في كل سلسلة عمود. سوري بس ايه، في نرجع بس خطوة ورا في السلسلة هنا، اسيب 2 بس، وبعدين 1 2 3 عشان يبقوا 5، وبعدين 3 سلاسل وبسيب اللي هي ال6 وبدخل هنا وبعمل 3 عمود. تمام، 2 3 وسلسلتين اهم يبقوا 5، يبقى كده ال11 عمود. تمام اهي، وبعدين 5 سلسلة، 2 3 4 5، وبعمل هنا كمان نفس الغرزة، 1 2، وادخل في التالتة هنا وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، وبعدين 3 سلاسل وبسيب غرزة وادخل في الغرزة اللي وراها اعمل 3 عمود. تمام، 3. ادي الخطوة دي. تمام، وزي ما قلت لكم اتفرد الخيط شوية معايا ويبان شوية، ما كانش ايه الوسع بتاعه، وكمان مكوة كده خفيفة بيبقى يظبط معاكي. لو ما عندكيش خلاص يبقى تحطي البودرة علشان ما يبص معاكي، يعني قطعة قماش بيضة خفيفة يعني شبه الشاش كده بتحطيها وبتعملي ايه، بتكوي عليها عشان ما يتحرقش حاجة ويبوظ، فبيديكي ايه الراحة اللي انتي محتاجاها لما تعملي المفرش. هكمل انا الخطوة دي للاخر وهنرجع مع بعض عشان نشوف النتيجة في نهاية الفيديو.